يا جماعة واخيرا خلصت مسلسل دنيا اسعد سعيد، صورته وتم تصويره كله اللي يعني اللي مخطط له انا كله تم تصويره وخلصت. اليوم صورت، بس روح السيارة، اليوم صورت 4 ادوار فرد ضربة يعني، والله العظيم ضل كم؟ ضل ساعة تقريبا للأذان لحتى يأذن، وأنا عطشان جوعان يعني شيء مو بالعادة يعني. يمكن إذا بدي أشرب مي بشرب بيدونة كاملة قد ماني عطشان، عرفت شلون؟ فيا ريت تقدروا تعبي وتوصلوني ل 2000 مشترك خلال شهر رمضان وتدعموني. ما عليكم بس ما عليكم بس اشتركوا في القناة، تحطوا like للفيديو. ايه رمضان كريم علينا وعليكم، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة، وإن شاء الله رمضان الجاي تفرج على كل بلدان العرب وعلى كل المسلمين يا رب. وبدي لكم ولا تنسوا تحطوا like للفيديو، تشتركوا في القناة، تتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي، اسمائي على الشاشة هون وهون او هون. هلا هيك بدي اضربك كف، بعد شوي انت كمان بتضربني كف. الله لا يوفقك. هذا يا ستي كنا انا ونقفت قاعدين بجنينة كتير كبيرة، الله يخرب بيتك، هلا وقتك تعدي حدا بيدور. لحظة خليك ثابت. اشتقتلك يا حبيبة قلبي. الو. Machen Sie ruhig weiter, kein Problem. Ja, kein Problem. حد الزلمة حد الزلمة ألمان لك ما بتقلي انه حد الزلمة. الله لك ليش عم تضحك؟ خلينا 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 الله يخرب لك، حاج تضحك يخرب بيتك من حالك انت عن جد. يلا ليه؟ لك شو عم يصير معك؟ طلع على الكاميرا ورجينا حالك. يلا كمان يخرب بيتك من حالك، حاج بقى ايدي تحمنوا، شوفوا صانع حلو. رجعي يلا. اوه يخرب بيتك من حالك، ليش ضرب؟ ليش ضربتيني هيك؟ يلا دي عامل. يلا دي، يلا ضربي. اوه يخرب بيتك. لك لا تضحك، لا تضحك، خليني اعرف ظبط المشهد. ما عم يطلع الحكي معي قد ما عم بضحك. يلا نقفت يا حياتي يا كياني. مين؟ لك روحي له بشرفك، والله ما راح اقدر اصور يا ليلى. ده روحي له بالله. ليلى بتبغى شوارع، يلا بشرفك. هي بنت يا غبي. وين؟ عم بقول هي بنت، شو بشرفك؟ شرفك ايه؟ عبدو ورجيني باقي الكلمات شو؟ صورني انا كمان منونة. ما بعرف لك ترفع قلبي حاسسني، لك ما بعرف ولك ترفع قلبي حاسسني بده يشيس. ازاي؟ عليها فيك تعليها ولا واطي؟ لا هيك ترفع عالية. هيك منيحة. ها؟ علي أكثر؟ شيل شيل الكاميرا بإيدك. انت مرحبا يا حلوين، هيك انا وعبدو قاعدين عم نصور كواليس دنيا اسعد سعيد. اليوم ثالث يوم من رمضان ولسه ما خلصنا المسلسل، مشان تعرفوا قديش المسلسل صعب. ها؟ وين بدك تنزله؟ على اليوتيوب. يا ستي انا اسمي طنفن عبدو، اشخن طباخة اشخن. يا تس يا تسي. يلا شغلت. ليه قوم انزل معنا. لك زين زين له. هريا هريا كسر الضوء. هاي الدنيا. يلا هلا بنعفس هيك السيارة، استنى خليك. اوف منك. اهلا يا حبيبتي، اهلا منورين، تفضلي تفضلي عادي عادي اقول لك عادي. هي صاحبتك دي فين؟ تعالي روحي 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 في عو. دي روحي العبي مع الفريق. مسخرة ده، انت مالك يا اختي؟ برقص وب مالك يا اختي؟ ازيك؟ اهلا. طلعوا يا جماعة لقينا ثعلب ميت، بسم الله. طلعوا ثعلب ميت على الطريق. تمام. هذا عبده خايف من قال لي ورجيني راسه، تعال لك ميت ولا ما بيعمل شيء. راسه بدي. عم تطلع عنه ريحة. طيب مقطوعة اجره هنيك. لا. المهم يا جماعة اليوم ثاني يوم رمضان، وايه رمضان كريم علينا وعليكم، وينعاد علينا وعليكم بالصحة والسلامة. وإن شاء الله رمضان الجاي تفرج على كل بلدان العرب وعلى كل المسلمين يا رب. وبدي لكم ولا تنسوا تحطوا like للفيديو، تشتركوا في القناة، تتابعوني على مواقع التواصل الاجتماعي، اسمائي على الشاشة هون وهون او هون. وبشوفكم فيديو جاي، ومع السلامة. حبكم.